هنتكلم النهارده عن العلاج الموجه. هو مختلف عن العلاج المناعي وعن العلاج الكيماوي. العلاج المناعي اللي بنعتمد عليه النهارده في علاج السرطان ابتدى بقصة غريبة جدا من أكثر من 130 سنة. القصة بدأت مع الجراح ويليام كولي في القرن ال19 أثناء ما كان بيعالج مريض من ورم جلدي شديد، ووقتها كل العلاجات فشلت. لكن حصل شيء غير متوقع، المريض أصيب بعدوى بكتيرية خطيرة، وبعدها لاحظوا إن الورم اللي عنده بدأ يصغر. كولي اتصدم وبدأ يفكر هل في علاقة بين العدوى وإن الورم يظهر بالشكل ده؟ ومن هنا بدأ يدور في الملفات القديمة واكتشف إن في مرضى قبل كده حصل معاهم نفس الموضوع. وهنا ظهر أول سؤال في تاريخ العلاج المناعي: هل الجهاز المناعي ممكن يعالج السرطان فعلا؟ وعشان يجاوب عن السؤال ده بدأ يحقن المرضى بخليط من البكتيريا المختلفة عشان يحفز الجهاز المناعي، وبعض المرضى فعلا استجابوا. لكن الطب وقتها ما كانش فاهم الفكرة، وبالتالي تم تجاهلها لحد ما وصلنا لسنوات التسعينات لما العلماء اكتشفوا ان الخلايا السرطانية بتحاول تستخبى من الجهاز المناعي، وبتستخدم نقاط تحكم اسمها تشيك بوينت علشان توقف هجوم المناعة. وده فتح الباب لأول دواء مناعي سنة 2011. وهنا نسأل سؤال مهم جدا: ايه هو العلاج المناعي وازاي بيشتغل جوه الجسم؟ وعشان الموضوع يتفهم كويس خليني ابسطها لك. الجسم البشري عنده عدو قوي جدا، واللي هي الخلايا السرطانية، اللي مش بس بتتكاثر بسرعة، دي خلايا ذكية بتعرف تتخفى ازاي من الجهاز المناعي، وبتقدر تخدعه وتقنعه ان هي خلايا طبيعية. العلاج المناعي مش زي الكيماوي اللي بيقتل الخلايا مباشرة، لانه مش سلاح ضد الورم، ولكن بيعمل حاجة من اتنين. الأول إن يشيل قناع التخفي من على الخلايا السرطانية، وده اللي بنسميه تشيك بوينت انهبيتورز، فالجهاز المناعي يشوفها بوضوح ويهجم عليها ويقضي عليها تماما. أو إن يعلم جهاز المناعي إن يشوف الورم، ودي تقنية متقدمة اسمها كارت تي سيل، اللي فيها بناخد خلايا من المريض نعدلها وراثيا ونرجعها أقوى 10 مرات، وبعدها تقدر تدور على الورم وتدمره بشكل دقيق جدا. يعني نقدر نقول ان العلاج المناعي خارج من المريض نفسه، وعشان كده ممكن يشتغل مع مريض وما يشتغلش مع غيره، لان كل ورم ليه خدعة تخفي مختلفة. وده ينقلنا لنقطة مهمة جدا: ليه العلاج المناعي بيشتغل مع مرضى وما يشتغلش مع مرضى تانيين؟ احنا قلنا ان الخلايا السرطانية بتقدر تتخفى من الجهاز المناعي، والخلايا السرطانية مش كلها بتتخفى بنفس الطريقة. عشان كده قبل ما المريض يبدأ العلاج المناعي لازم الدكتور يتأكد من حاجتين: الأولى، هل الورم أصلا باين ولا متخفي بطريقة معقدة؟ وفي تحاليل زي PDL1 وتغيرات جينية معينة بتوضح ده. 2، هل الجهاز المناعي جاهز يواجه الخلايا السرطانية ولا لا؟ لأن العلاج المناعي بيعتمد على قوة الجهاز المناعي نفسه، فلو ضعيف أو في خلل صعب يواجه الخلايا السرطانية. عشان كده في مريض ينجح معاه العلاج المناعي بشكل مبهر، ومريض تاني عنده نفس السرطان ولكن ما بيستجبش. وده مش معناه إن المريض الأول أقوى أو التاني أضعف، لكن الورم نفسه درجة تخفيه مختلفة والاستعداد المناعي عنده مختلف. الخلاصة: العلاج المناعي مش زرار سحري، هو شراكة بين الدواء والجهاز المناعي نفسه. لازم الاثنين يكونوا جاهزين ومناسبين لبعض. وده يفتح باب نقاش مهم جدا: ايه هي انواع العلاج المناعي وليه كل نوع له دور مختلف؟ العلاج المناعي مش دواء واحد، ولكن كل نوع له طريقة مختلفة، وده بيسمح للأطباء يختاروا الأنسب حسب نوع الورم والخصائص بتاعته. خلينا أكلمك على أنواع العلاج المناعي. العلاج الأول تشيك بوينت انهبيتورز، دي أشهر فئة حاليا، وظيفتها أنها تمنع الخلايا السرطانية أنها تخدع الجهاز المناعي. الورم أحيانا بيستخدم بروتينات معينة بتمنع الجهاز المناعي أن هو يهاجمها، والأدوية بتخلي الجهاز المناعي أنه يشوف الورم بوضوح ويتعامل معاه. وأشهر الأدوية دي هي الكيترودا والأوبديفو. العلاج الثاني هو العلاج بالخلايا المعدلة وراثيا أو الكار تي سيل، دي واحدة من أكتر التطورات الثورية في علاج الأورام. الطريقة ببساطة إننا بناخد خلايا مناعية من المريض نعدلها جينيا في معمل متخصص عشان تكون قادرة على التعرف على الورم وتدميره، وبعدها نرجعها لجسم المريض تاني. نتائجها بتكون مبهرة جدا في بعض أنواع سرطان الدم والغدد الليمفاوية. العلاج الثالث مونوكلونال أنتيبوديز، ودي عبارة عن بروتينات مصممة بدقة عشان ترتبط بجزء محدد من الخلايا السرطانية. الارتباط دون ممكن يوقف نمو الخلية ويعلم جهازي المناعي إن هو يتعامل معاها.
أو يبطل إشارات بتمد الورم بالطاقة. ومن أهم أمثلتها التراستوزوماب. العلاج الرابع كانسر فاكسينز. دي مش لقاحات للوقاية من السرطان قبل المرض، لكن أدوية هدفها تعلم الجهاز المناعي إيه شكل أو ملامح الخلايا السرطانية، وده بيساعد يقلل احتمالات رجوع الورم بعد العلاج. العلاج الخامس السيتوكاينز، مواد بنستخدمها لتحفيز وتنشيط الجهاز المناعي نفسه، بتساعده يكون أقوى وأنشط في مواجهة الورم. أشهر أنواعها الانترفيرون والانترلوكين. الخلاصة، العلاج المناعي مش مجرد نوع جديد من العلاج، دي فكرة هدفها تمكين جهاز المناعي من مواجهة خلايا السرطان. وبعد ما فهمنا الأنواع هننتقل لجزء مهم بتشغل بال ناس كتير، إيه هي الآثار الجانبية للعلاج المناعي، وإيه الفرق بينها وما بين آثار العلاج الكيماوي. العلاج المناعي مش زي العلاج الكيماوي اللي بيأثر على خلايا من الجسم كتيرة جدا، لأنه مش بيتعامل مع الخلايا نفسها، لكنه بينشط جهاز المناعي إن هو اللي يتعامل مع الخلايا نفسها. ولأن المناعة بتزيد نشاطها، أحيانا بتهاجم خلايا في الجسم مش المفروض تهاجمها، وده بيعمل آثار جانبية مختلفة تماما عن اللي الناس متعودة عليها، زي مثلا التهابات بسبب زيادة جهاز المناعة، لأن المناعة بقت قوية وبتشتغل فوق طاقتها، فممكن يحصل التهاب في الجلد أو القولون أو الغدة الدرقية، أو حتى التهاب في الرئة، وده يعتبر الأشهر. ولما بنكتشفها بدري بنوقف الدواء شوية أو نستخدم كورتيزون بسيط بيهدي الجهاز المناعي. ثانيا التعب والإرهاق، ممكن يحصل إحساس بالتعب أو الإرهاق، وده لأن الجهاز المناعي شغال طول الوقت. ثالثا اضطرابات هرمونية، لأن المناعة ممكن تهاجم الغدد أحيانا زي الغدة الدرقية أو الغدة فوق الكلوية، وده بيكتشف بسهولة في التحليل وبيتعالج بأدوية بسيطة. ودلوقتي تعالى ألخص لك كل اللي قلته في العلاج المناعي. خلاصة الكلام، العلاج المناعي هو المناسب لعلاج المرضى المناسبين، ولو تقدم للمريض الصح في الوقت الصح وكانت بيانات الورم نفسه مناسبة بيحقق نتائج مبهرة ما كانتش بتحصل من 15 سنة بس. لكن لو تعالج بيه الشخص الغلط هيكون مجرد دواء عادي ما بيعملش أي فرق. العلاج المناعي غير طريقة تفكيرنا في علاج السرطان، لأنه الأول مرة مش بنحارب الورم من بره الجسم، احنا بنشجع الجسم نفسه عشان يحاربه، ونخلي جهاز المناعة اللي اتخلق عشان يحمينا يستعيد دوره الطبيعي من غير ما نعطله. المستقبل رايح ناحية علاج مخصص لكل مريض، بصمة ورم، بصمة مناعة، بصمة جينات. عصر جديد اسمه العلاج الشخصي أو البيرسوناليزد ميديسين، وده مش حلم، بالعكس بيحصل دلوقتي فعلا. في النهاية لو عندك أي أسئلة سيبها لنا في الكومنتات، ما تنساش تشترك في القناة وتتابعنا على كل منصات التواصل الاجتماعي عشان تشوف الفيديوهات الجاية اللي هنشرح فيها أنواع مختلفة من علاج السرطان.